السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح نحكيكم بجلستنا ال 11 من مادة الأدفانسد SQL Programming. بجلستنا اليوم رح نحكي عن Storage Procedures أو الإجرائيات المستقلة. طبعا Storage Procedures هو واحد من المواضيع المهمة في مادتنا، وواحد من المواضيع المهمة عموما في قواعد البيانات. وللوظيفة يفترض أنكم كان مطلوب منكم بالوظيفة أنكم تساووا Storage Procedures مثل رياض. فبالتالي اليوم جلستنا رح تكون موجهة باتجاه الستورج بروسيجر. رح نتعلم كيف فينا ننشئ ستورج بروسيجر، كيف فينا نعمل كرييشن للستورج بروسيجر، شلون فينا نعرف الباراميترز تبع ستورج بروسيجر، كيف فينا نستدعي إجرائية ضمن إجرائية ثانية، كيف فينا نعمل recompilation كل ما تطلب storage procedure، أو كيف فينا ناخذ بيانات من storage procedure. فبالتالي عندنا كثير شغل اليوم بهالمواضيع. بدنا نشوف كمان كيف فينا نعمل executing storage procedure، modifying and renaming، عدل storage procedure أو غير اسمه، يمكن يخليه كل استدعاء يعمل recompilation، كيف يستعرض إجرائية مخزنة. يبقى قلت لي إنك سلمت الوظيفة، سويت الستورج بروسيجر، قريت الشابتر وسويته. يا سلام عليك يا عباد، سهل الستورج بروسيجر. يعني تقريبا نحن كل شيء مفاهيم أخذناها في عمليات SQL هي كانت لحتى نستخدمها بالستورج بروسيجر. خلينا نحكي عن الستورج بروسيجر. نحن وقت نتعامل مع قواعد البيانات، اما بالابلكيشنز تبعوتنا، بالتطبيقات تبعوتنا بنجيب البيانات لعنا وبنعالجها، او بنخلي المعالجة من طرف الداتابيز مانجمنت سيستم هو بحد ذاته. ليش سميناها ستورج بروسيجرز؟ لأنه الستورج بروسيجرز أول شيء بتتخزن بالداتابيز مانجمنت سيستم بنظام إدارة قواعد البيانات. فأول شيء الإجرائية بتكون مخزنة عند الداتابيز مانجمنت سيستم، واللي بينفذها هو الداتابيز مانجمنت سيستم أو سيرفر هو بحد ذاته، وبيرجع لي نتيجة التنفيذ. فأحيانا كثير ممكن تكون عمليات التنفيذ complicated. يعني لو كنت أنا بدي أكتب أبليكيشن وجيب البيانات لعندي على الأبليكيشن وأعمل لها المعالجة، فبتاخذ وقت أكثر بكثير من يمكن لو إني سويتها عند السيرفر بحد ذاته. فبالتالي الستورج بروسيجرز هي برامج، هي تطبيقات أو إجرائيات وين بتكون موجودة على مخزن قواعد البيانات، مخزنة على المخزن، فمشان هيك بنسميها storage procedure. هلا نحن ببرامجنا بنستدعي هالستورج بروسيجرز وهي بتعطيني شو النتيجة. شبيهة بالشيء اللي بنساويه بلغات البرمجة. يعني إلى متحولات دخل بنسميهم بارامترز، إلى متحولات خرج اللي هن output parameters، إلى return value. تمام؟ يكون بقلبها مجموعة من تعليمات SQL. فبالتالي الستورج بروسيجر هو شبيه بفكرة البروسيجر أو اللي بلغات البرمجة. أوكي؟ مثل أي لغة برمجة بتقدم لي إمكانية إني أنا أعرف بروسيجرز. بالجي بي كنا نسميها سب، C# ميثود. أوكي؟ بالتي اس كيو ال بنسميها ستورج بروسيجرز. تذكروا وقت حكينا عن ستورج بروسيجرز قلنا في نوعين من الستورج بروسيجرز، في تبعات السيستم وفي تبعات اليوزر ديفايند. هلا تبعات السيستم حكينا عنها بوقت كثير، في اليوزر ديفايند انه نحن فينا نعرف ستورج بروسيجرز خاصين فينا. فإلى متحولات دخل بيكون بقلبها ستيتمنت، اوكي، وممكن بتعيد ستاتس بارامتر. ستاتس بارامتر يعني كيف نفذت هالإجرائية اللي حنحكي عنها. طيب شو فوائد اني انا اخزن، يعني شو الفوائد انه انا تكون الاجرائيات مخزنة على السيرفر؟ حقيقة الفوائد كثير كبيرة،
وممكن تكون بحد ذات الستورج بروسيجر تعمل باتل نيك. رح نحكي عن هي ورح نحكي عن هي. فنحن بدل ما نخزن البروسيجرز عندي لوكالي خزنها وين؟ على المخزن نفسه. بس اول شغله كل حدا عم يستخدم قاعده البيانات تبعتي يوصل لهالستورج بروسيجر، فبالتالي هون في عندنا سنتراليزيشن بالستورج بروسيجر. يعني انا بكتبها مره وكل البرامج المحيطه هي اللي حتنفذ الستورج بروسيجر. يعني انا عندي قسم خاص بالماليه فرضا بالشركه اللي انا عم بشتغل لها قاعده البيانات. قسم الماليه اوكي، انا عملت برنامج اول لاداره الماليه، في برنامج ثاني سويته لاداره الموظفين. هلا هون بدنا نفكر انه لو كانت الستورج بروسيجر عم تتخزن، لو كانت عمليه معالجه البيانات عم تتخزن عند الكلاينت، فكل برنامج رح يكون له معالجته. ممكن تكون نفس المعالجه انا اكتبها هون وارجع اكتبها هون، بس لو المعالجه احنا كنا مخزنينها بالسيرفر فبحسن استخدمها هون وبحسن استخدمها هون. فالفكره الاولى بعمليه الستورج بروسيسور هي الموديولار بروجرامينج، اني انا بحط موديولز ضمن السيرفر فيني استدعيهم من اي برنامج انا بدي اياه. فهيك الفائده الاولى اني انا بنشئ الاجرائيه مره واحده خزنها على المخزن، بيتم استدعائها من برنامج او من عده برامج. حتى لو كنا من نفس البرنامج ممكن المعالجه هي نفسها عم نعيدها باكثر من مكان. لو بنفس البرنامج المعالجه يمكن تكون عم نعيدها باكثر من مكان، فبالتالي فيني اكتبها مره واحده بالسيرفر. هلا التنفيذ الاجرائيه بيكون اسرع. ليش؟ لانه اول شيء البيانات والاجرائيه عم يكونوا على السيرفر نفسه، صح؟ بيانات الداتا والستورج بروسيجر بيكونوا على نفس السيرفر. فعمليه اول شيء الاوبتمايزر تبع الداتا بيز نفسه بيشتغل. الاوبتمايزر بيلاقي لنا اي انسب اندكسز لازم يشتغل عليها كرمال تسريع عمليه التنفيذ. اوكي، واساسا هي الشغله الثانيه انه الاجرائيه بعد اول مره ما بينعمل لها بارسلينج بتصير بالميموري، فبالتالي كمان استدعائها بيكون اسرع. مجرد انه انا استدعيت اجرائيه نعمل لها كومبايليشن بتنحط بالميموري فبالتالي استدعائها احسن. فبالتالي وهي هي مربوطه مع يعني نفس السيرفر حتى. هلا الشغله الثالثه هي بتخفف الضغط على الشبكه. يعني انا بدل ما اجيب البيانات لوكالي لعند الكلاينت ونفذ يعني ممكن يكون عندي مليون ريكورد بدي اعمل عليهم معالجه، فاذا اخذت هالمليون ريكورد لعند الكلاينت بتغيروا تخيل الضغط على الشبكه. ممكن من هالمليون ريكورد يطلع النتيجه بدي 10 ريكورد فقط. تمام؟ فانا اذا استدعيت ستورج بروسيجر، إذا نفذت على ستورج بروسيجر وقللت من المعالجة، قللت من البيانات اللي عم بتبادلها على الشبكة، فهذا الشيء حيخفف الضغط على الشبكة. يعني تخيلوا أنا عندي 100 كلاينت، كل كلاينت بده ياخذ هالبيانات اللي عنده يعمل عليها معالجة، فمشكلة. فهون المعالجة وين بتصير عند السيرفر. هلا الشغله الرابعه بالسكيورتي انه انا فيني احط ميكانيزم انه هذا بيحق له ينفذ هالاجرائيه، هذا ما بيحق له ينفذ هالاجرائيه. فلاحظوا انه الستورج بروسيجر مجرد اني انا استخدمتها فانا عم بستفيد بعدد. ففيني يقول لي ايه الصلاحيات، انا فيني اقول انه هذا بيحق له ينفذ هالاجرائيه وواحد ثاني ما بيحق له ينفذ الاجرائيه حسب اليوزر. تمام؟ طب مين بيقول لي شو المشكلة في البروسيجر؟ شو هي المشكلة اللي ممكن تظهر معنا إذا أنا بدي أستخدم ستورج بروسيجر؟ يعني معناها اللي نحكي عنها معناها استخدام ستورج بروسيجر ممتاز، بس ممكن يصير عندي مشكلة، ممكن يكون في مشاكل. مين بيقول لي شو ممكن المشاكل اللي تظهر معنا بوقت ما نستخدم ستورج بروسيجر؟ يلا شباب شوف بدي إياكم تفكروا. لا مو تعديل على الإجراء، هي مو مشكلة. فيني أنا أعمل ألتر للستورج بروسيجر، فيني أعدله. حكيت مصطلح إذا بتتذكروا الباتل نيك. شو يعني باتل نيك؟
يا عيني عليك يا اياد، بيعمل ضغط مو على الداتابيز، بيعمل ضغط على السيرفر. لانه حقيقه هالستورج بروسيجرز مين عم ينفذهم؟ اللي بينفذهم السيرفر. هلا مو فكره كل اللي واقف على الدور، طبعا في عندنا مالتي ثريدنج، يعني كل كويري بيكون لها ثريد عم يشتغل، بس الفكره انه كله عم يصير على السيرفر. انتبهتوا؟ يعني هذا اللي بنسميه يعني بصير في ضغط على السيرفر. تخيلوا عندنا مليون يوزر مثلا، والمليون بدهم معالجات، والمعالجه كلها بتتم عند السيرفر. اوكي؟ فممكن يصير هلا مو بس الرامات اياه، ممكن الريسورسز نحن بنسميها الرام، البروسيسور، كثير اشياء. رشيد كيف نتجاوزها؟ نحط مالتي سيرفر. يعني هنا دائما قد ما حسنت احيانا من المخزن، يعني تخيل حكيت لكم الاسبوع الماضي على ما اذكر انه مثل فيسبوك، يعني قديش عدد مستخدمين فيسبوك؟ قديش ممكن يكون انا عندي عدد مخزنات؟ يعني ممكن بلحظه انا المخزن هو بحد ذاته، المخزن بحد ذاته هو يكون مشكلتي. اوكي؟ ممكن حلها باني احط اكثر مخزن، او ممكن حلها باني انا اعمل معالجه صغيره عند الكيان. بس دائما بدي وازن. شوفوا، دائما بتكون توازنوا بين حجم البيانات اللي عم يتم تبادلها وبين حجم المعالجه اللي عم بتتم. اوكي؟ فيعني هي الموازنه هي كثير مهمه، انه انا هي بسويها عند السيرفر لما اسويها عند الكلاينت. انا بدي اخفف ضغط عند السيرفر، اوكي، بس ممكن في ضغط على الشبكه. فيعني هون الموازنه بترجع حسب كل ابلكيشن. اجمالا الفوائد اللي نحن عم نحكيها للستورج بروسيجر فوائد ضخمه. ممكن مثل ما قلت لكم تكون هي بحد ذاتها ضد الباطل. يعني انا اذا عندي السيرفر مواصفاته صغيره والشبكه عندي ظروف قد ما بدها، ممكن اخي تعطى لعند الكلاينت هو يعمل البروسيسنج. يعني ليش انا حتى وجه قلبي؟ اذا كانت الشبكه صغيره والمعالج مثلا او عندي السيرفر ضخم، ممكن اعمل معالجه عندي وخفف الضغط على الشبكه. يعني هي الموازنه هي المهمه. كيف بأنشئ ستورج بروسيجر؟ بأنشئ ستورج بروسيجر من خلال عملية create procedure. اوكي؟ بأنشئ ستورج بروسيجر من خلال عملية create procedure. اوكي؟ بس لازم يكون ضمن باتش واحد. شو يعني ضمن باتش واحد؟ تذكروا بالدروس الماضية كان في تعليمة جو، يعني مثلا بنقول له يوز باف جو، فينا نقول له create procedure. اوكي؟ هلا الجو هي نهاية تنفيذ باتش. الباتش دائما بالباتش بروجرامينج او البرمجة الدفعية او يعني البرمجة الدفعية بشكل عام، انه بيكون انا عندي مجموعة من التعليمات هدول بدهم يتنفذوا ضمن بلان واحدة، ضمن خطة واحدة. مجموعة اوامر بيتنفذوا ضمن خطة واحدة. الكو هي عملية اعطاء امر لتنفيذ هالمجموعة اوامر. يعني انا ممكن احط 10 اوامر، بس فعليا وقت بنعمل رن لهم ما بيتنفذوا، ما بنعمل لهم خطة وبالجو بيتم تنفيذهم. اوكي؟ يعني مو بنفذ الاولى بعدين الثانيه بعدين الثالثه، لا، ال10 بنحط لهم خطه بعدين بيتم تنفيذها. فعندي الكود بعطي امر للتنفيذ. يعني بنحط الخطه، هذا شو بنسميه باتش. الكرييت بروسيجر لازم تكون بنفس الباتش، يعني لازم تكون بباتش وحيد. يعني عمليه الكرييشن للبروسيجر من بدايته لنهايته لازم تكون بباتش واحد. اوكي؟ يعني لو حطينا يوز باث بعدين كرييت بروسيجر حيعطيني ايرور، انه الكرييت بروسيجر لازم تكون اول تعليمه. هلا طبعا احنا في عندنا غلط في السنتكس تبع البروسيجر، بس احنا عم نحكي كفكره
انه الكرييت بروسيجر لازم تكون بباتش لحالها. اوكي، حتى توضح معنا اكثر. باتش هو بين سنتين جو بنسميه باتش، يتنفذوا من خطه واحده. فتعليمات الكرييشن للبروسيجر هي كرييت بروسيجر، اسم البروسيجر مثلا انا بدي بروسيجر جيت تايتل. اوكي، اذا حطيت جو بيكون الشغل صح، اما اذا ما حطيت جو فبيعطيني خطا انه السيرفر بروسيجر لازم يكون باتش لحاله. عمليه كرييشن لازم تكون باتش لحالها، لازم تكون بملك دي بي اونر، يعني لازم يكون اونر لقاعده البيانات دي بي او. صحيح. طريقة تسمية الستوريز بروسيجر هي مثل طريقة تسمية المتحولات، يعني بتتبع نفس طريقة تسمية المتحولات. ما لازم تبلش برقم، ما لازم يكون فيها مثلا كاركترز غير الاندرسكور مثلا، ما فيني استخدم إشارة استفهام. هي بتتبع طريقة تسمية المتحولات اللي حكينا عنها ببث الخاص بالمتحولات. بعدين شوف حط اسم الإجرائية ومعاملات الدخل، معاملات الخرج، وشو القيمة المعادلة. طبعا هنحكي عنهم ستيب باي ستيب. خلينا نبدأ شيء نحكي عن الوسطاء. وعندنا مثل إجرائي بنعرف الوسطاء الدخل الإجرائية مثل أي بروسيجر. نحن بلغات البرمجة شو بنعرف له؟ بنعرف له بارامترز، فبالتالي فيني أعرف بارامترز. البارامتر ممكن يكون input أو output بارامتر. الانبوت بارامتر بستخدمه لحتى ادخل بيانات للبروسيجر، الاوتبوت بارامتر بستخدمه لحتى رجع بيانات من الستورج بروسيجر. لازم وسيط الدخل يبلش بكلمة as. اوكي، عند التنفيذ، عند الاستدعاء البروسيجر بتستدعي البروسيجر باستخدام كلمة execute اسم البروسيجر. بعدين بمرر القيم من خلال اني احط اسم المتحول وقيمته. يعني فرضا انا عندي storage بروسيجر بياخذ 3 بارامتر as first as second as third. اي متحول وسيط لازم يبلش بشو؟ لازم يبلش بال اوكي. فبالتالي فيني احط اسم المتحول الوسيط والقيمة تبعه، اسم المتحول الوسيط الثاني والقيمة تبعه، اسم المتحول الوسيط الثالث والقيمة تبعه. أو فيني مرر القيم هيك بهالشكل، يعني 7 1. طيب كمان بارامترز يفترض يكون لهم أنماط. لازم البارامترز شو يكون لهم؟ يكون لهم أنماط. نحن بهذا المثال عم نكتب ستورج بروسيجر بسيط. أول ملاحظة، لو قلت الجو هون شو بيعطيني؟ بيعطيني خطأ. انتبهوا، لو قلنا الجو هون بيعطيني غلط، عند الاكزكيوت بيعطيني خطأ. شو هو هذا الخطأ؟ انه عملية clear او الالتر للبروسيجر must be the first statement in the query batch. يعني بالباتش لازم يكون فقط شو؟ storage بروسيجر. فمعناها بنرجع الجو هي بتنهي باتش وبتبلش باتش جديد. عملية الكرييشن للستورج بروسيجر بتتم من خلال create بروسيجر. اسم البروسيجر هون get sales from title. يعني أنا بدي أشوف قديش مبيعات تايتل معين. الاد تايتل شو هو؟ هو عبارة عن بارامتر. الاد تايتل هو عبارة عن بارامتر
شو نمط المعطيات تبعه؟ بعد شهر 8 as منين بتبلش التعليمات؟ من هون begin end. هون الستورج بروسيجر بسيط كان عندنا، هو عبارة عن تعليمة select. كنت تتذكروا انه بالستورج بروسيجر فينا نحط كيرسر اللي حكينا عنها الدرس الماضي، فينا نعمل تعليمات PHP كل شيء تعليمات PHP تعلمناها الدرس الماضي فينا نستخدمها هون مع بعض الرولز بعض القواعد اللي حنحكي عنها. فبالتالي هون عم نعمل كرييشن للستورج بروسيجر. الستورج بروسيجر واحد بياخذ باراميتر واحد هو التايتل، بيستخدمه في تعليمة الوير. لاحظوا هون نحن شو عم نعمل؟ عم نستخدمه بتعليمة. خلينا نعمل execute، معناها نحن هون اول شيء عم نعمل يوز بوب من الباتش، بعدين عم نعمل كرييشن للستورج بروسيجر. اوكي هلا هون تم انشاء الستورج بروسيجر. اذا رحنا على الداتا بيز على الباب بنلاقي بالباب في تاب خاصه بالبروجرامابيلتي. احنا بالمرات الماضيه حكينا عن الداتابيز دايجرامز التيبلز الفيوز. اليوم بنحكي عن البروجرامابيلتي. هون في عندنا كثير امور. نحن بمادتنا حنحكي بس عن ستورج بروسيجرز والفانكشن، واذا لحقنا بنحكي عن التريكرز. علما انه فينا نعمل كرييشن لفايلز، فينا نعمل كرييشن لرو. بالستورج بروسيجر بنلاقي صار عندنا في السيستم ستورج بروسيجر، هذا هو السيستم ستورج بروسيجر. هذول خاصين بالسيستم يعني ما لنا فيهم. وفي الستورج بروسيجر تبعتنا نحن شو عملنا كرييشن لهذا الستورج بروسيجر get fields for titles. فهذا شو البارامتر اللي بياخذها؟ التايتل. شو بيرجع لي انتجر. هلا الانتجر اللي بيرجعه للستورج بروسيجر، الانتجر اللي بيرجعه للستورج بروسيجر هذا بس هو الستاتس، يعني كيف انتهى هذا الستورج بروسيجر. هو عادة بيكون فيه رقم صفر للدلالة على انه تم الانتهاء بنجاح، او عدد بيدل على رقم الخطأ اللي صار، يعني ممكن انه يكون هيك او هيك. هذا المفهوم عام بلغات البرمجة. اوكي هو بيكون مو true false، بيكون integer number. اوكي فينا نستفيد منه لنرجع قيمة. هلا الريتيرن هي بتنهي الستورج بروسيجر. انتبهوا الريتيرن هون وين ما شفتها بالستورج بروسيجر هي شو بتساوي؟ الستورج بروسيجر. اوكي طيب شلون فيني نفذ هذا الستورج بروسيجر؟ بننفذه من خلال تعليمة execute بهذه الطريقة، او execute او exec. شو اسمه؟ اسمه get sales for title. شلون بدي مرر هو بارامتر؟ اما تحط اسم البارامتر. احنا قلنا كان اسم البارامتر as title equal مثلا سوسو، او فيني احط سوسو مباشرة يعني بدون اسم البارامتر. خلينا نعمل execute. طبعا النتيجة رجعت شو؟ فاضي، يعني ما عندنا نتيجة صح؟ بس لو كنا اخذين تايتل من التايتلز اللي موجودين اساسا بالداتابيز، يعني اذا رجعنا على الداتابيز على التايتل خلينا نستعرض هذا الجدول. اخذنا هذا التايتل. صوت واضح؟ في شيء مشكلة بالصوت؟ تمام. إذا عملنا execute لاحظوا إنه شو طلع عندي إياه؟ business.
تمام؟ طيب بنكمل. فبالتالي الاد تايتل هو وسيط. الوسيط باي ديفولت بيكون وسيط دخل، يعني باي ديفولت بيكون وسيط دخل. ممكن اني استخدمه كوسيط خرج. يعني كيف فيني، شو هو وسيط الخرج؟ بستفيد منه بحيث اني اخذ قيمه من هذا الستورج بروسيجر. طيب ممكن الوسيط نعطيه قيم افتراضيه. ممكن نعطي للوسيط قيم افتراضيه. فمثلا اذا رجعنا لنفس المثال، وسوينا ستورج بروسيجر جديد، ممكن تقروه. نظبط لكم اياه اول بعدين تكون قراءته صح. في هالستورج بروسيجر لاحظوا انا عم بعمل كريشن لبروسيجر كابيتال او تايتل او تايتل، يعني عم نسوي البروسيجر الجديد. انا باراميتر اللي هو التايتل اللي هو من نوع بار شارت 80 ايكوال نل. شو ايكوال نل؟ يعني انا اذا ما دخلت هذا الباراميتر فبتكون قيمته شو؟ نل. هي شو بنسميها قيمه افتراضيه. مثلا انا بدي ادخل الايج، العمر. اذا ما دخل لي بفترض العمر الافتراضي 25. اوكي؟ فانا كان فيني اعتبرها نل او فيني اعتبرها مثلا سوسو، اي قيمه. اوكي؟ هلا اذا رجعنا للنل، شو هون حنحكي؟ اذا كان التايتل نل، لاحظوا هون عم نشتغل على تعليمة الايش. اذا كان التايتل نل معناها انا بدي كل شيء تايتل، فقلنا له سيلكت نجمه فروم تايتل. لاحظوا ظهور كلمه الريتيرن هون. الريتيرن هون شو عملت؟ نهت لي البروسيجر هون. ممكن احط 200 يعني ممكن اني ارجع قيمه انا بحطها. هلا مجرد انه نهيت هذا البروسيجر هون، انتهى هذا البروسيجر، فبالتالي هي السلكت الثانيه ما هتتنفذ. هلا كان فيني حتى بتعليمه اف ايلس، بس بوجود الريتيرن اللي حطيناها هون، فبالتالي هي التعليمات ما حوصل لها الا اذا كان شو؟ الا اذا كان الستورج بروسيجر، الا اذا كان التايتل منه نل. فاذا كان نل حنفوت في هي الاف وحننهي الفانكشن، اذا منه نل بكمل. اذا عملنا اكسكيوت يمكن سيلز كانت لما نشوف انهم مفرقين هون سيلز. اذا عملنا اكسكيوت عم يقول لي انا كنت منشئه هذا الستورج بروسيجر من قبل، فهعمل له دروب من هون ديليت. فبالتالي هون تم انشاء الستورج بروسيجر. اذا عملنا له اكزيكيوت فينا اكزيك او اكزيكيوت. اسم الستورج بروسيجر هذا هو اسمه. اذا ما دخلت له قيمه فبياخذ الديفولت اللي هي نل، بيرجع لي كل شيء تايتل. طيب لو دخلت له قيمه هون مثلا is anger the enemy، فهون لو مررت له باراميتر is anger the enemy، اوكي نفذته. فهون شو بينفذ؟ الخيار الثاني
واللي هو انه هي الاد تايتل موجود. كان فيني كمان احط اد تايتل ايكوال هاي السنة. واضحة؟ هلا طبعا شو بستفيد من الميثان؟ فيني كنت اعرف متحول declare add status من نمط int، وعند الاكزكيوت قول add status equal get. هلا اذا عملنا print لل add status تمام، طب المسجز طلع لي الاد ستاتس شو؟ صفر. وتم نجاح التنفيذ الستورج بروسيجر شو باي ديفولت بيرجع لي صفر. الصفر بتعني انه تم النجاح. هلا لو اني انا استدعيته وما مررت له التايتل، لو انا استدعيته وما مررت له التايتل عملت اكزكيوت هون رجع لي كل شيء، بس المسجز شو برجع؟ 200. ليش 200؟ 200 لاني انا رجعت هون 200. احنا قلنا الستورج بروسيجر شو برجع لي؟ برجع لي عدد انتجر، فبالتالي لانه انا قلت له ريتيرن 200 برجع لي 200. لا مو 0 1 يبقى. لا يا شباب انا قلت لكم من البدايه مو 0 1. في حدا كتب 0 1 بس مو انا اللي كتبتها. لا حتى اذا كان في خطا مو 0 1 بيرجع رقم الخطا. يعني اذا صار ايرور اثناء تنفيذ الستورج بروسيجر بيرجع رقم الايرور. الصفر هي اما صفر او اي عدد ثاني. الصفر للدلاله انه تم التنفيذ بنجاح. كان فيني هون رجع ناقص عدد ثالث. اوكي، الستاتس ما بتعني صفر او 1 شباب. الستاتس اما صفر يعني تم التنفيذ بنجاح او رقم الخطا اللي صار، لانه بقواعد البيانات في حسب كل خطا وله رقم. يعني بقواعد بيانات كل خطا وله رقم. اوكي، فانا من خلال رقم الخطا بعرف الخطا شو هو صحيح. فيني انا ارجع رقم خطا، يعني انا فيني مثل ما انتم شايفين هون انا رجعت 200، فاللي بدي اياه انا برجعه. هلا من قواعد ببرمجه الاجرائيات. اول شيء ضمن الكرييشن للستورج بروسيجر ما بصير اني استخدم واحده من التعليمات التاليه: create procedure او create trigger او create view او create tool او create default. اوكي، يعني ما فيني انا بقلب create procedure اعمل create procedure. هي اول شغله. ما فيني اعمل create trigger باذن الله بدي اعطيكم اياه التريجر لانه مهم. اوكي، يعني هلا نحن بوقينا موضوعين يمكن الفانكشنز والتريجرز، وممكن احكي لكم شوي في السكيورتي. يعني ممكن انه نحن نضطر لجلسه اضافيه او تسجل لكم محاضره وبرفع لكم اياها. فبالتالي هذول التعليمات ما فينا نستخدمهم في البروسيجر، بس فيني اعمل كرييت تيبل. يعني انا بالستورج بروسيجر فيني اعمل كرييت تيبل اي غرض غير هذول فيني اعمل له كرييشن ضمن الستورج بروسيجر. اوكي، فيني اعمل كرييت تيبل، فيني اعمل كرييت تمبرري تيبل. تذكروا الجداول المؤقته اللي ببلش في الهاش؟ اوكي، اذا انشأنا جدول مؤقت ضمن الستورج بروسيجر بيروح مع انتهاء الستورج بروسيجر. من قواعد الستورج بروسيجر هو الى الوضع
2100 وسيط. يعني انا فيني احط 2100 بارامتر ضمن الستورج بروسيجر. فيني اعرف قد ما بدي متحولات بشرط انه الذاكره تأديني، والحجم الاعظم للستورج بروسيجر هو 122 ميجا بايت. يعني امكانيات حقيقه كبيره. انا قدام الانسيرت ابديت ديليت ضمن الستورج بروسيجر، فهو باي ديفولت بيشتغل بشكل افتراضي على مين؟ بياخذ دي بي او، داتابيز اونر. شو يعني؟ يعني اذا كانت ماري هي خالقه التيبل، فهو تلقائيا بيحط ماري دوت مارك. مثلا اذا كانت ماري هي عامله جدول الماركس، فهو باي ديفولت يحط ماري دوت مارك. اذا انا بدي يوزر معين ضمن الستورج بروسيجر، انا اذا كان جون هو اللي عامل الستورج بروسيجر فبيحط جون دوت مارك. باي ديفولت يعني نحن هون بالاسم اللي عملناه حطينا select from title. هو باي ديفولت بيحط دي بي او دوت تايتل. تبعتوه يعني database owner لهذا التايتل. يعني هذا ممكن ننتبه لاسماء برنامج ستورج بروسيجر. شو انواع البيانات اللي بترجع لي اياها الستورج بروسيجر؟ اما بترجع لي output parameters. الاوتبوت بارامترز مثلا هنا هذا الستورج اللي عملناه، بحط فاصله مثلا at x integer هو اوتبوت. هلا هذا الاوتبوت بارامتر طبعا بس لازم يكون عامل دروب للستورج بروسيجر عشان ما يبدا يعمل له كريشن. احنا عملنا له دروب. هي ديليت. يعني هذا المتحول انا بدي اخذ قيمته من قلب الستورج بروسيجر، فانا هون مثلا بقلب الستورج بروسيجر بحط at x equal 5000. هلا اذا انشأنا الستورج بروسيجر تم انشاؤه، نعمل ريفرش، نلاحظ هون بالبارامترز في عندي x هو اوتبوت input output. شلون طريقة الاستدعاء؟ إذا كان عندي output وجيت استدعيته بهي الطريقة هيعطيني خطأ. شوف إذا حطينا هيك وعملنا استدعاء للستورج بروسيجر، شو أعطاني خطأ؟ بده بارامتر at x. هلا نحن البارامتر الاول اللي هو التايتل حطيناه ديفولت صح؟ فلو ما مررته ما عنده مشكله، يعني نحن حطينا له قيمه افتراضيه، فاذا ما مررناه ما في مشكله. اما الات اكس هو بده قيمه معادله، ففيني احط له 5. يعني مثلا فيني اقول له ات اكس ايكوال 5. لا، ليش؟ لانه اوتبوت بارامتر، كاوتبوت بارامتر لا تحول. هلا هون ما اعطاني مشكله، بس انا ما احسنت اخذ القيمه المعادله. فعاده شو بنساوي؟ بنساوي ديكلير لقيت مثلا ريزولت من نمط انتجر، وبمرر شو at ريزولت اللي هو at x equal at result. فكرمال اني حتى القيمه الداخليه اللي انا حطيتها لازم احطها بمتحول مستقل. فاذا عملنا برنت للات ريزولت شو بيرجع لي؟ بيرجع لي القيمه اللي انا حطيتها ضمن الستورج بروسيجر. ايش ما اعطاني اياها؟
هاد اكس يساوي هاد ريزولف. ليش ما اعطاني القيمة معناها؟ نحن شو حطينا بالاكس داخلي؟ حطينا 5000. شو الغلط اللي عملناه؟ نرجع نعمل ثرو. خلينا ننشئه للستورج بروسيجر. تمام، تم إنشاؤه. هذا الاد اكس. هلا احنا فينا نمرر نل بس لاد ريزولت. هيك مررناه. ليش ما عم يطلع قيمة الاد ريزولت؟ أو خلينا نمرر هيك أي قيمة. ليش ما عم يطلع قيمة الاد ريزولت؟ لأنه هو نل كأنه حاطينه نحن. خلينا هون نحط بس مثلا ad result equal 0. ماشي. مو حاطين اوتبوت يا جماعة؟ حاطين اوتبوت. ليش هيك عمل؟ بنحط الاكس 5000. هلا الاوتبوت يفترض اني انا احط فيه قيمة، وهالقيمة بترجع للسياق اللي انا عم بستدعي فيه. هون ليش ما ضبط؟ ايش؟ في شيء غلط سويناه؟ طيب خلينا نكمل لانه في شيء. فاما بيكون شو هي التعليمات؟ لا ما فينا حتى اخر شيء. يعني هلا اخر شيء نكون نحن مرينا على الريتيرن صح؟ لا ما بعرف، في شيء غلط نحن مسوينه. خلينا نكمل وشوف شو الصفات. هلا في عندنا ريتيرن كود. حكينا عن الريتيرن كود يستفيد منه بعمليات الستاتوس. تعليم السلكت الريزولت سيت. يعني نحن شو سوينا؟ عم ننفذ الستورج بروسيجر، عم يرجع لي الريزولت سيت، يعني ناتج عمليات التنفيذ تبعت السلكت. وفينا نحن نستخدم جلوبال كيرسر. يعني فينا نستخدم كيرسر ولكن جلوبال، واستخدمه يعني اسنده له قيمه ضمن الاجرائيه واستفيد منه برا الاجرائيه. فهذول الطرق الاربعه كرمال اني استخدم او اخذ قيم من الاجراء. يعني الاوتبوت هذا نفس المثال. لازم تحط كلمة اوتبوت. يعني هيك خلينا كلمة اوتبوت هون. نسينا كلمة اوتبوت. يعني عند الاستدعاء لازم نحط كلمة اوتبوت. انتبهتوا علي؟ ما بيأدي بس عند التعريف. ليش؟ هلا انا بذكر انه ما كان في داعي لها. انا هيك بذكر، ما بعرف ليش. يعني هلا لحظة. هلا بالسي شارب كنا نستخدم كلمة الريسك. يعني حتى عند الاستدعاء بحط ريسك. صح؟ يعني حتى عند الاستدعاء بالسي شارب بلغات البرمجة كلها بحط كلمة ريسك. فنحن وقت بنعرف متحول اوتبوت معناها كيف؟
بس بعرف متحول اوتبوت عند الاستدعاء بستخدم كلمة اوتبوت معه. اوكي؟ للدلالة انه هذا المتحول اوتبوت هي بدون لها علاقة بطريقة الاستدعاء، يعني ك TSQL بتخيل انه هون وقت احطه اوتبوت يعني انا بدي مرر الريفرنس تبع الفاريبل، ما بدي اعمل كوبي. عرفت شو؟ يعني هي شو يعني اوتبوت؟ هو عادة عند الاستدعاء بأي لغة برمجة عند الاستدعاء فانكشن أو ميثود أو بنعمل نسخة من المتحول. يعني نحن وقت عملنا add result عملوا نسخة من المتحول اللي اسمه result وحطوها بمتحول جديد locally ضمن الستورج بروسيس. أما وقت قلت له output يعني خد الريفرنس تبع متحول الريزولت ومرره للستورج بروسيجر، فكرمال هيك بدنا كلمة output. اوكي؟ حكون علي انا نسيتها هيك. فبالتالي عند الاستدعاء كمان بستخدم كلمة او الريتيرن إلا بستخدم الريتيرن بشكل عام إلى استخدامين. الاستخدام الأول تنهي الستورج بروسيجر مثل ما شفنا إنه فيني بدون ما أرجع قيمة، أو فيني آخذ الستاتوس ممكن يكون متفق عليها. يعني أنا عم نشتغل 10 مبرمجين 20 مبرمج، فبنقول هذا الستورج بروسيجر حيرجع لي هذول القيم 1 2 3. 1 دليل تنفيذ مهمة معينة، 2 مهمة ثانية، 3. فهي مسجنج يعني عبارة عن مسجنج بين الكولر والكولينج، يعني بين المستدعي والمستدعى. فهيك توصيفة الستاتوس أو في سؤال لهون؟ عملية تنفيذ الستورج بروسيجر بتتم من خلال اكسكيوت او اكسك. فينا نستدعي الستورج بروسيجر اما كل متحول بنعرف له متحول له، يعني هون انا فيني مرر القيمة، اوكي، او فيني اعرف متحول وبرر القيمة بالمتحول. اوكي، فبالتالي مثلا هون نحن عرفنا 3 متحولات ممكن اعطيهم قيم ابتدائيه ونفذ الاجراء اللي انا بدي اياه. اوكي، فمتحول الريزولت هذا مشان الستاتوس، اسم البروسيجر get field for title، add title نحن القيمه اللي عم ندور عليها موجوده بمتحول add title. طبعا هذا المتحول مو نفسه البارامتر اللي نحن عرفناه بالستورج بروسيجر، والمتحول الثاني هو هيك اوت. اوكي، طيب في سؤال لهون؟ واضحه الامور؟ حافظ انها صعبه، يعني الامور ما كثير صعبه. كيف فينا نعدل على الستورج بروسيجر؟ فينا نعمل دروب للستورج بروسيجر ونرجع نبنيه من جديد. اوكي، فينا نعمل alter للستورج بروسيجر، يعني فيني اعمل دروب للستورج بروسيجر، فيني اعمل له alter. الالتر برجع بعرفه من جديد. اوكي، بس عملية الدروب هي بتلغي الصلاحيات اللي انا كنت عاطيها لمستخدمين. يعني اذا كان انا عندي ستورج بروسيجر وعاطي صلاحيات للمستخدمين على هذا الستورج بروسيجر، فهي الصلاحيات في ميزة بيقدم لي اياها ال SQL سيرفر، انه نحن مثل ما شفنا انه فينا نعمل او حنشوف انه فينا نعمل فيو للتعليمات تبع الستورج بروسيجر. فممكن انا كتبت ستورج بروسيجر بس ما بدي حدا
يشوف التعليمات تبع هذا الستورج بروسيجر. عندنا اوبشن فينا نحطه اثناء الكرييشن للستورج بروسيجر هو with encryption، يعني بعد ما احط تعليمات storage procedure شو بقول له with encryption. فبالتالي بتتشفر الإجرائية بحيث إنه ما حدا بيحسن يشوف شو التعليمات اللي مكتوبة بقلب storage procedure. طبعا هي مفيدة بحيث إنه أنا بدي أكتب storage procedure بس بدي شفره، ما بدي حدا يشوف التعليمات تبع هذا storage procedure. فينا نعمل nesting storage procedure. شو يعني nesting storage procedure أو تضمين الإجرائيات المخزنة؟ هلا من شوي حكينا إنه نحن ما فينا نعمل create storage procedure بقلب storage procedure ثاني. يعني نحن أثناء عملية creation للstorage procedure صحيح رشيد، هو مو عملية creation يعني أنا وقت بحط إجراءات مضمنة يعني استدعاء إجراء في قلب إجراء ثاني. أوكي؟ فكذلك التضمين بمعنى الاستدعاء. تضمين شو يعني استدعاء؟ يعني أنا كتبت 10 storage procedure بس ممكن storage procedure يستدعي storage procedure والstorage procedure يستدعي storage procedure ثاني. أوكي؟ قديش أنا فيني أعوق بعملية الاستدعاء؟ فينا نعمل 32 مستوى من مستويات الاستدعاء. اوكي، يعني فيني اقول storage procedure بيستدعي storage procedure ثاني، بيستدعي storage procedure ثالث، بيستدعي storage procedure رابع. ف 32 مستوى من مستويات الاستدعاء. يا سلام. طب فيني اوصل يعني في داعي اني اوصل لهيك عدد؟ طبعا هذا العدد كثير. هذا العدد كثير 32 مستوى من استدعاء storage procedure. يعني هذا ما ممكن، مو انه ما ممكن بس ممكن اوصل له وقت بيكون عندي recursive code. ممكن اجراء عم يستدعي اجراء عم يستدعي اجراء لحتى اوصل ل 32 مستوى. انا استخدمت مصطلح recursive code. شو يعني recursive code؟ استدعاء عودي، يعني مثل عامل عدد مثلا. اوكي، تابع مستدعي نفسه. تمام. هلا في متحول عام اسمه at next level. هذا بيعطيني باي مستوى انا موجود. هذا متحول عام global variable بيعطيني المستوى اللي انا الموجود فيه. في كمان اوبشن ثاني، هذا الاوبشن هي عادة الاجرائية بنعمل لها compilation تنحط في الميموري، فبنعمل لها compilation لمرة واحدة فقط. في عندنا اوبشن with recombine. بهذا الاوبشن بيعطيني امكانيه اني انا بكل مره، او هو فعليا كل مره بيتم استدعاء هذا الستورج بروسيجر بيرجع ينعمل له ريكومبايليشن. انا طبعا هذا بستخدمه وقت الحاجه. يعني انتبهوا انه انا اذا كنت استدعاء عم بعمل ريكومبايليشن للستورج بروسيجر فممكن يكون ارهاق للسيرفر هو بحد ذاته، بطء. بالتالي هذا الاوبشن يعني بنحاول انه ما نستخدمه الا وقت الضروره. شو يعني وقت الضروره؟ يعني يمكن يكون عم يتغير اندكسز، عم تتغير شيء بقاعده البيانات حتى انا بدي اضطر اني اعمل ريكومبايليشن بستورج بروسيجر معين. كيف فيني اعرض اجرائيه مخزنه بالاس سي هيلث تكست؟ هذا ستورج سيستم ستورج بروسيجر من خلاله فيني استعرض شو
فيني استعرض ستورج بروسيجر معين. فاذا نفذنا هي التعليمه اوكي، فبيعطيني التكست تبع الستورج بروسيجر. لاحظوا هون create procedure get sales for title، هذا اللي هو الستورج بروسيجر، هذا التكست تبع الستورج بروسيجر. طبعا اذا كان انكريبتد، فبالتالي ما بيطلع. هذا كل شيء بالنسبه للبروسيجر. هذا عنده سؤال؟ هذا عنده استفسار؟ طيب شو حاجتكم اليوم؟ حاجتكم صعب؟ ليش الدرس ولا مو صعب؟ مين اشتغل بهيك مواضيع من قبل؟ رشيد كمان. يبقى تعلمتها مشان المادة ما؟ لا مو لهالدرجة يبقى يعني. طبعا يعني احيانا انا ليش طلبت منكم مثلا ستورج بروسيجر؟ احيانا انا بحط باراميترز، بس ضمن الستورج بروسيجر في تشيك معين بدي اساويه، في اشياء معينه انا بدي اعملها. فبدل ما اروح ساويها، يعني تخيلوا معي هذا السيناريو، انا بدي ادخل، بتتذكروا كنا نعملها بالويب سايت مثلا، بدي اعمل اوردر، بدي ادخل طلبيه والطلبيه لها تفاصيل. تتذكروا هيك شيء كنا نعمل مثلا بالويب سايت، او اجمالا ممكن يكون عندي انا طلبيه وتفاصيل طلبيه. فانا بدل ما اروح اكتب التعليمات وبدي اعمل انسيرت لجدولين، انسيرت لجدول الطلبيه الاوردر، انسيرت لجدول مثلا الاوردر، فيني مررهم كلهم كدفعه واحده لستورج بروسيجر، وهو يروح يدخل البيانات للمواقع المناسبه. فبالتالي يعني ممكن انه نحن نستفيد من الستورج بروسيجر بهالاتجاه. في ممكن يكون عندي complicated processing، معالجه مبنيه على البيانات تكون معقده، بدل ما ارجع كل مره اكتبها فيني اخزنها بالستورج بروسيجر. اوكي، هذا كل شيء لدرس اليوم. هيك صارت وظيفتكم، فيكم تشتغلوها بشكل كامل. بتمنى ما تتاخروا على موعد التسليم، ولسه معكم وقت، يعني ما يغلقون كثير الوقت. في سؤال؟ الاسبوع الجاي رمضان بيكون ان شاء الله، صح؟ كل عام وانتم بخير. امتى بيكون موعد الجلسة؟ يمكن 4، تكون الساعة 4. هو بقينا جلسة واحدة برمضان، يعني أنا بستغل الجلسة الجاية أحكي عن الفانكشن والتريكرز، وبدي أسجل لكم السكيورتي بجلسة، هيك أنا بتخيل. فينا نعملها متزامنة، يعني أنا يمكن يكون في عندي جلسة إضافية وحيدة، ممكن نعملها متزامنة، أو ممكن إني أخزن لكم إياها، ممكن إني أسجل لكم إياها وأرفع لكم إياها. كمان بدي أشوف باقي الصفوف وين وصلوا، شو أخذوا. هلا بتخيل الساعة ونص بتصير ساعة، يعني هن ببلشوا يمكن من 10، هي محاضراتهم من 9 ل10:30، من 10:30 للوحدة، من الوحدة لل2:30، من 2:30 لا مو هيك. بالعادة امتى تبلش أول موعد الصبح؟ من 10 ولا من 9؟ رجعوا من 1:30، 12، 20، 9.
من التسعة. هلا بتخيل بتصير من العشرة لل11 جلسة التسعة. هلا انا بيبعثوا لنا قديش من وجعات، بيبعثوا لنا جدول بالمواعيد، ببعث لكم ايميل بخبركم امتى حتكون موعد جلستكم. وهي مثل ما قلت لكم حتكون جلستكم الاخيرة. ممكن نعمل جلسة اضافية، جلسة اضافية حسب شو بيضل علينا. ماشي. في سؤال لهون؟ الجلسة الإضافية لا ما حصعبها والله ما حصعبها، خلص تكرم رشيد. بعدين أنت ما بيصعب عليك شيء. يلا كل عام وأنتم بخير، وبشوفكم الأسبوع القادم. نشكر استماعكم ويعطيكم العافية.